من زمان كانت كويسة، واحد اتجوز وكون نفسه وبنى أسرة وبنت بيت واشتريت لي نص فلوكة وكده، يعني كانت الحركة كويسة وكده. دلوقتي الدنيا واقفة وكده. عايز ابني، فهو انا لو في فلوس هشغل بتاع الزلط وبتاع الرمله وبتاع الاسمنت وبتاع الحديد، هنشغل بعضينا وهنشغل بتاع الخضار عشان العمال تاكل. فحضرتك مفيش، يبقى مفيش، يا ابيض يا اسود، هي كده يعني، هي الحياه كده. انا هحاول صاحبي. الو، قول الو. كان بالنسبة لواحد مشاكل اللي مش بإمكانها، مثلا بيت زي كده قدم ما مش بيده يعمل حاجة فيه، عاوز بناية، عاوز كذا كذا، ما انت في اما وما فيش شغل انك توفر انك تبني ولا حاجة، ويدوب تاكل وتشرب مثلا. الناس مش قادرة تدفع. أنا برضه الرأي شغال في الفلايك، برضه الظروف برضه. خلاص كم دي؟ معانا عيال ومعانا اخوات ومعانا بيت وعمنا وابونا، كلهم دول عاوزين، والاكل يا ريت رخيص غالي. خضار في الحياة سعره بيعلى، الناس هتجيب من فين؟ ما فيش معيشة، البطالة، ناس نايمة، هتجيب من فين؟ السياحة ما فيش، احنا ناس الأقصر عايشين على السياحة أصلاً. أصعب وقت حاليا، ما فيش، ما شفناش الحاجات دي قبل كده. لما كان نظام الرهاب والضرب ودي كان شهرين ثلاثة والأمور بتنتهي، لكن دي ثورة، والثورة دي أصلا بتاخد وقت عبال ما تستتب. Pour nous aussi, c'est un plaisir de découvrir ce merveilleux pays. Ils sont très accueillants et c'est vrai que c'est dur et ils en souffrent et c'est pas vraiment mérité. Ce souk, il est très bien, on a des beaux amis. Hein, voilà, Saladin, c'est le meilleur. Et non, c'est une belle expérience. Et oui, c'est effectivement un peu difficile pour eux, je pense. Et on sent un peu de misère dans certaines régions. The last Egyptian pharaoh or the last Egyptian king.